Journée très dure. الحق le moment وين نتهلا في روحي، نلبس حاجة شابه ونخرج نعرض روحي للعشاء. Alors اليوم راح نحكي لكم على magnetic eyeliner and eyelashes. اليوم راح نحكي لكم على les meilleurs eyelashes اللي تقدروا تستعملوهم. البنات اللي les extensions de cils طيحوا لهم شوافرهم، ارواحوا نعطيكم ال solution. من الناس les extensions de cils طيحوا لك شفارتك، ارواحي نعطيك كيفاش تقدري ديري eyelashes بزاف بزاف شابين، très très bonne qualité، تقدري تستعمليهم اكثر من 15 خطره، تغسليهم وتعاودي تستعمليهم. الاستعمال تاعو بسيط جدا، ما يطيحولكش شوافرك و de très très bonne qualité، والشعره تاعهم vraiment naturelle وشابه. وكاين كامل les dimensions، تحبي simple، تحبي moyen، تحبي هكا شوية فارغين شوية معمرين، تحبي هادوما les deux chargés، هادوما les plus chargés. Donc يجي معاها la pince ديالها، يجي معاها l'eyeliner اللي فيه ال magnétique، فيه المغناطيس، غير تابليكيه فوق عينك وتحطيه فوقو le cil يلصق directement. Voilà، donc شوفي شحال فيها من موديل، يقدروا même يشروها les coiffeuses اللي يديروا في trousseau، تستعملوها في العياد المناسبات، وكاين اللي ما عندهمش شوافر كامل يستعملوها pour tous les jours. Donc ça dépend كل وحده واش تحب، كاين اللي تحب chargé، كاين moyen، كاين اللي تحب ناقص بزاف خفيف هكذايا. Plus important صحاباتي، que هاد les faux cils ماشي تقال، ما يطيروش شفارتين وخدومين بالمغناطيس. يعني شوفوا هنا مثلا، شوفوا فيهم هكذايا داخل كير، شوفوا راكم تشوفوا، Voilà راهو يبان. شوفوا غير نحط يلصق. La même chose في الايلاينر، غير تحطو يعرف بلاصتو وحده. الحاجة اللي عجبتني كم محددينهم من ومن ما كان تحكموا المقص تقعدوا تقطعوا فيهم. ودوك اني رايحة نوجد روحي نماكي نلبس ونوريكم كيفاش يجوا وكيفاش يتلبسوا. C'est très très simple، تابليكيو l'eyeliner ديالكم، après ما ندير le teint، راح نستعمل fond de teint تاعي préféré ماريا بيوتي. يلا نابليكيو ensemble. والان بعد ما لبست حوايجي راح نحكم les faux cils ديالي magnetic eyelashes. قلت لكم فيهم تكير العيار، يعني يركبوا très facile. عندكم تابليكيو لايلاينر ديالكم au début، يجوا deux eye-liners و 1 2 3 4 5 faux cils، عندكم 5 موديل. وهنا تجي la pince اللي تستعملوها pour appliquer، نحيوها تاني. انا واش راح نخير؟ I'm thinking about this one. I think راني نخمم je prends هادوما، لو كنت تستيهم واش راح يجوا فوق عيني. Je pense هادوما يجوا شوية chargés. Je pense حندير هادو يخرجوا عليا اكثر. Alors l'application c'est très simple. قلت لكم صحاباتي تحكموا الماسكارا ديالها اللي فيها la mascara تاعهم directement، تحطوا فوقها les faux cils تلصق. نزيد نكمل العين deuxième. ترسموا ال eyeliner la façon اللي تحبوها. راني نخشن شوية voilà parce que دوك يجي فوقو les faux cils يولي ما يبانش. ونزيد ندير شوية في les extrémités منو. نصبر هكا واحد 2 secondes حتى تبدا تنشف شوية la colle، باش ماشي la colle. راني بلاصيتهم les deux، شوفوا شحال خرجوا عليا شابين يهبلوا. En plus قلت لكم تقدروا تستعملوهم شحال من مرة، ماشي خطره ماشي زوج، تقدروا تستعملوهم حتى ل 15 مرة. و même هاي ليك la pince مور ما استعملتها نعاود نخبيها هنايا، هاي ليك. ولايلاينر اللي تستعملوا به باش تلصقوا les cils عندكم deux يشد لكم très très bien. كملت استعملت وحده نعاود نخبي الباقي. Et جبت لكم code promo comme d'habitude. ال prix à la base يديروا 600,000، انا ب la promo تاعي تقدروا تشروهم ب 390,000 برك. انا عامله 390,000، برومو بزاف شابه، عندكم presque moins 40% على هاد le pack. تقدري تشري هدا تاع عروسه ديري في trousseau، اذا تحبي maquillage chargé ولا ما عندكش les cils تقدري تستعمليهم quotidiennement ولا غير الاعراس والمناسبات، مع راهو جاي الصيف وقتهم. حبيت نقول لكم هاد la promo تقعد 24 heures، profitez les copines. نقول لكم صحاباتي بلي هاد la promo راح تقعد 24 heures، profitez صحاباتي parce que ما حاش تعاود. La promo راهي في هاد le lien، دخلوا هنا في هاد le lien pour passer votre commande. دخلوا برك هنا في هدايا le lien، هاك عبزو فيه برك يخرج لكم، وانا طاقيت لكم même la page تاعهم. Profitez من هاد la promo، sûrement حوجي طيرتها، sûrement راح تحتاجوهم. صبروا نعاود نلصقها parce que فيها التكير، ماشي ملصقينها ولا هذيك تجيب السكوتش، هذيك التكير يطير يعاود يتنحى facilement. Voilà، donc هاوليك le lien، بصحتكم à l'avance. ان شاء الله يكون عجبكم le bon plan تاع اليوم. انا نخرج نتعشى وكي نولي partager معكم la routine. يلا صحاباتي، j'ai oublié باش نحكي لكم على ال code promo اللي هو مايا 33. اذا ما درتوش ال code promo ما تقدروش تلونسيو la commande بال prix تاعها، parce que هو ال prix يخرج لكم 600,000. لازم ديروا مايا 33 باش تقدروا تشرو ب 390,000 tout le pack. Donc ما تنساوش ديروا le code promo، c'est مايا 33. دوك نخليه لكم هنا ونخلي لكم le lien كبير، ادخلوا فيه برك، ودوك ندير لكم une vidéo comment passer une commande. Et تاني صحاباتي، الحاجة المليحه ولا plus importante تاني que la livraison باطل باطل، gratuite، ما تخلصي غير le prix ديالك، غير 390,000، غير le prix تاع le pack. En plus هدايا تسحقيه تلقاه يقعد عندك دائما. L'eyeliner تاعهم بزاف شباب، عندك deux eyeliners تقدري تستعمليهم بلا les cils، وشوفوا la qualité تهبل، واو. دوك نحط لكم هنا le lien pour passer votre commande، نحط لكم une vidéo comment passer une commande. موني اللي غاروا مني قالوا لي واش عجبك فيها، لا لا.